ايه بقى ملخص الاوسكالتيشن؟ ركزوا معايا، ركزوا معايا. هقول شويه معلومات. المعلومه الاولى، القلب عامل كده. ده مايترال وده ايه؟ ده اورطه وده بالمونري. لما نقفل المايترال والترايكاسبيد بيطلع صوت اسمه اس 1، ونقفل الاورطه والبالمونري صوت اسمه اس 2. صح؟ اذا نورمال انا بسمع اس 1 اس 2 اس 1 اس 2 اس 1 لبضب لبضب اس 1 higher and lower. higher in intensity يعني اعلى، lower in pitch يعني اتخن. لبضب لبضب. عارفين الفرق يا جماعه بين البيتش والانتنسيتي؟ مش مشكله، هنشرح بالتفصيل المره الجايه. اي حاجه اقول لك مش مشكله، تعرف ان هي المره الجايه او المره اللي بعديها. بعد اس 1 في حاجه اسمها، بعد اس 2 حاجه اسمها دايستول. اس 1 اول ما يقول يا هادي طوفان بيقفل. اذا اس 1 هو اتقفل عشان السيستول. اس 2 هيقفل دولت استعدادا للملء للدايستول. هيقفل ليه يا دكتوره؟ استعدادا لايه؟ للملء للدايستول للفيلينج. اس 1 وراه سيستول، اس 2 وراه دايستول. طيب انا حاطط سماعه، سامع او سامع مرمر، عاوز اعرف المرمر ده سيستوليك ولا دايستوليك. بعمل تايمينج. بعمل ايه؟ تايمينج. التايمينج مع ايه؟ على قدنا النهارده، على قدنا النهارده، مع الراديال او الكاروتيد. فاذا كان المرمر بيكونسايد مع طلعت ايديا او طلعت ايديا في الراديال او هنا، يبقى ايه؟ سيستوليك. يعني سامع ميرمر، حط ايدي على الراديال او كاروتيد، بصوا، يبقى ده يا حسين ايه؟ سيستوليك ولا دايستوليك؟ سيستوليك. طب واحد تاني سامع كده يا جماعه، رب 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 رب، لا يا جماعه وراها طلع ايديا، وراها طلع ايديا. ما دي يا جماعه الطلع ايديا اللي هي الايه؟ اس 1. يبقى ده دايستوليك ولا سيستوليك يا محمد؟ رب رب، يبقى ايه؟ دايستوليك. اهو صح ولا لا؟ مش مع ايديا، رب صح، رب رب. طب دوت مش مع بعض، يخلص المرمر ايدي تعلى. دايستوليك. فاهمين؟ بس خلي بالكم، انت حضرتك دلوقتي بعلمك لازم نعمل تايمنج، لكن ان شاء الله بقى لما تشتغلوا وتكبروا كده مفيش حاجه اسمها تايمنج، انت عارف. يعني حضرتك مين يعرف عبد الحليم حافظ؟ كلكم عبد الحليم حافظ. حضرتك لو قاعده في فرنسا ولا قاعده في بلجيكا وسامعه قهوه، مش عارف ده عبد الحليم، ده فريد، ده ام كلثوم. مش لازم انك تعرفي ان ده عبد الحليم حافظ انك قاعده في القاهره، قاعده في حته، صح؟ لا، اي حته في العالم. كذلك يا جماعه ان شاء الله لما تشتغلوا ولما تحبوا الكارديولوجي هتلاقي نفسك مش لازم تعمل تايمينج، لكن بعلمكم النهارده يا جماعه التايمينج بس لما ان شاء الله نشوف الحالات. كاروتيد او راديال، يفضل الكاروتيد. يفضل الكاروتيد لان في الراديال العين لو عنده اي اف ورابت هتبقى صعبه شويه. خلاص؟ اوكي؟ طيب في طرق اخرى للتايمينج.
وهنقولها ان شاء الله وقت اذ. دي اول معلومه. ايه المعلومه الثانيه؟ هو معلش يا جماعه الحصه ديت حصه مهمه، معلش. المعلومه الثانيه اماكن وضع السماعه. هكبر بقى شويه الدنيا. سكند ريب مقابل الستيرنال اوف ستيرنال انجل 1 2 3 4 5 6 7 8 نازل منه كوستال مارجن. دي اخر رسمه في الحصه ديت، ها، بس هنقعد فيها شويه. فين اماكن وضع السماعه؟ اماكن وضع السماعه بيزيكالي 5 اماكن. اول مكان اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ قولوا. غلط، اسمه مايترال. دي عمله قديمه الايبكس دي. ايبكس دي انسبكشن بالبيشن بركاشن، دلوقتي سماعه. انا بسمع فالفات، ها. اذا اول مكان اسمه ايه يا دكاتره محترمه؟ المايترال. طب فين مكان المايترال؟ فين؟ قولوا فين؟ لا، على الايبكس. على الايبكس. محدش فين المايترال يا ابني؟ يعني حضرتك لما اجي اقول لك في امتحان اسماعيل المايترال، محدش معاه وهديله صفر وانا ضميري مستريح. يعد 2 3 4 5. ادي يا دكتور، اطلع بره يا ابني. لما اجي اقول لك اسمعي المايترال، احس الايبكس الاول، في الخامس، في الرابع، في السابع، في المليون، حط الايبكس في المليون وسميها المايترال اريا. فاهمين؟ اذا فين مكان المايترال؟ اوفر ذا ايبكس. طب هل الايبكس مكانها لما شرحنا الحصتين دول اللي فاتوا، هل الايبكس مكانها ثابت ولا مختلف؟ مختلف حسب ال في انلارجمنت، ار في انلارجمنت، فايبروزس، كولابس، افيوجن. صح ولا لا؟ طب هفترض ان واحد طبيعي والايبكس طبيعيه فين؟ في الخامس، يبقى المايترال في الخامس. هفترض انه طبيعي، ها؟ 1 2 3 4 5 في الميد كلافيكال لاين. دي اسمها ايه يا دكاتره؟ المايترال اريا. ارجع تاني اقول، اول مكان بسمعه اسمه مايترال، محدش بيسمع الايبكس. حتى لو الدكتور قال لك ايبكس، ممكن الدكتور ماشي نعديها له، بس هو مش هيعديها لك. بسمع المايترال مش بسمع الايبكس. طب فين المايترال؟ اوفر ذا ايبكس. فين الايبكس؟ ذا موست بالبابل سترونجست اوتر موست لور موست بوينت، حط سماعه عليها. اذا يوم ما اقول لك اسمع المايترال، بدور على الايبكس وحط سماعه. ده اول مكان. قلنا 5 اماكن. المكان الثاني اسمه اللي هو لور ستيرنم تو ذا ليفت. هنا مكان ثابت بقى، عنده ال في ار في انلارجمنت، هو لور ستيرنم تو ذا ليفت. المكان الثالث سكند اورتيك اريا، ده ثابت. ثيرد سبيس تو ذا ليفت. المكان الرابع اسمه بالمونري اريا، اللي هو سكند سبيس تو ذا ليفت. ثم المكان الاخير A1، اللي هو سكند سبيس تو ذا رايت، على شكل حرف زد. صح؟ لو وصلتهم يطلع حرف زد. الاماكن دي كلها ثابته. اسمع لي السكند اورتيك اريا حاضر يا دكتور، 1 2 3 اهو. اسمع لي البلمونري حاضر، 1 2 اهو. ترايكاسبيد حاضر يا دكتور، يحس الاماكن دي ثابته. لكن الوحيد المختلف هو المايترال. طيب يا دكتور انا بسمع ايه على كل منطقه؟ احط سماعه هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا ظهر العيان ولا جنبه، اسمع لبضب لبضب. لكن انا الاماكن دي يا دكتور هي جت ازاي؟ هنقولها بعد كده.
حضرتك لما تحط لي السماعه على الاورت على الميترال والترايكاسبيت بكومنت على حاجتين ما لهمش تالت. خلي بالكم يا جماعه انا بشرح الموجز، ها ما لهمش تالت دي ولا ده الموجز، لكن يوم تالت ورابع بكومنت على حاجتين ما لهمش تالت، S1 وعلى ميرمر ان وجد ميرمر. بس لازم اجيب سيره S1. تقول لي يا دكتور معلش يا دكتور لو حطيت واحد طبيعي حطيت سماعه بسمع لبضب لبضب بسمع S1 S2 ليه بكومنت على S1 بس؟ عيب السؤال ده ولا مش عيب؟ عيب. ليه؟ لاني ادي القلب عامل كده، ده الايه؟ وده ايه؟ اورتا بالمونري. لما بيقفل الميترا وتراكاسم اسمه ايه؟ وده اسمه ايه؟ حضرتك حاطط سماعه هنا او هنا، اذا بكومنت على ايه؟ انا مالي ومال اس 2. لما احط سماعه هنا وهنا اورتا بالمونري بكومنت على ايه؟ انا مالي ومال اس 1. فاهمين حاجه يا محمد؟ 10 دقايق يا جماعه تركيز ارجوك يا جماعه. لسنه كلها والله العظيم، لسنه كلها. خدت اطفال كام ده؟ طيب هنشوف دلوقتي، هنشوف حالا. اذا لما احط السماعه على المايكرو وتراكاس بكومنت على ايه؟ على اس 1 على وميرمر. ولازم اس 1 لازم اجيب سيره اس 1 ايذر بالخير او بالشر. ليه يا جماعه؟ حط سماعه على المايكرو. دكتور انا سامع سوفت بانسيستوليك ميرمر اوفر ذا مايترال رايح الاكزيلا، اذا المايترا جيرش. صح، برافو عليك، برافو عليك يا ابني، 5 من 10. قال صح، بس ما جابش سيره ايه؟ كلكم يا جماعه عاوزين ميرمر ميرمر ميرمر، لازم اجيب سيره اس 1 بنص الدرجه، بنص الدرجه. لازم اس 1 وميرمر ان وجد، اس 1 وميرمر ان وجد. ده حتى الانسان الميت بتجيب سيره اس 1، يبقى العايش في القلب مش بتجيب سيره اس 1. عيب عليكم. خدتوا فرنسيك ولا لا؟ خدتوا ساين اوف ديث؟ مش كان رقم واحد ابسنت هارت ساوند؟ يعني انت في الميت جبت سيره هارت ساوند، يبقى العايش في القلب مش هتجيب سيره اس 1. عيب ولا مش عيب؟ اذا اوعى تفتكر ان الكارديولوجي ميرمرز ولا بتوع الماجستير والدكتوراه بشرحهم اس 3 واس 4 وسبليتنج، هم بقى عايزين بقى وبتاع لا، وينسوا الحاجات الاساسيات، وينسوا الاساسيات. اذا لازم اجيب سيره اس 1 ايذر بالخير او بالشر. بالخير يعني ايه؟ نورمال. بالشر يعني ابنورمال. على قد الموجز. الابنورمال لا اما اكسنتويتد، لا اما مافلت، لا اما فاريبل. عشان خاطر يا جماعه ركزوا قوي اكتبوا الكلام ده. ايه اللي يعمل اكسنتويتد اس 1؟ لسه قايلها يا جماعه من شويه، مايترال ستينوزس. حولت الورقتين الى طبقين بلاستيك، صح ولا لا؟ ايه اللي يعمل مافلت اس 1؟ مايترال جيرش. ليه؟ هم اساسا هيخبطوا في بعض. هم لما يخبطوا يطلع صوت، في الجيرش ما خبطوش في بعض، يطلع صوت منين؟ إيه؟ صح ولا لا؟ او واقفين على كده. فاريبل زي حالات، معلش يا جماعه بس مؤقتا، اترا فابريليشن. الاترا فابريليشن قلب الريجولار، مره يملى كتير، مره يملى قليل، نص نص. وبالتالي السوان عباره عن حاجتين، هناخدها ان شاء الله الحصه الجايه، عباره عن خبط الفالف والكونتراكشن بتاع الفنتكل. في الاي اف الكونتراكشن يونيفورم ولا فاريبل؟ فاريبل. مره يملى كتير حسب ستارلينج لو، ملا كويس كونتراكشن قوي اس 1 يعلى، مره قليل صح فكونتراكشن ضعيف. اذا اس 1 ايه؟ على فاريبل. خليكم هنا. اذا لما احط السماعه على المايترا وتراكاسبت، هل اجيب سيره ميرمر بس ولا اس 1 لازم؟ ايذر بالخير او بالايه؟ بالشر. بالشر يعني عالي زي مايترال ستينوز، مافل زي مايترال
او فاريبل زي الاي اف. سهله؟ طيب نيجي على فكره الحته اللي فوق دي بنسميها البيز اوف ذا هارت. حضرتك لو سمحت ان دي الايبكس، يعني ايبكس يعني ليه بيز، دي بنسميها البيز اوف ذا هارت. لما احط السماعه هنا بكومنت على حاجتين ما لهمش تالت. في حاجات تانية على قد حصه النهارده، حاجتين ما لهمش تالت، على قد سنه 5، على قد البكالوريوس بتاعك. ايه الحاجتين ما لهمش تالت؟ برافو عليكم، اس 2 و ميرمر ان وجد ميرمر. اس 2 ايذر بالخير او بالشر، بالخير يعني نورمال او بالشر عالي او واطي، على قد حصه النهارده. اللي يعلي بالمونري هايبرتنشن، خدناها المره اللي فاتت، فاكرين ان اللي بيقفل الفالف هو البريشر ان كورسبوندينج ارتري. اللي بيعمل مافلنج بقى معلش اورتيك ستينوز، اورتيك جيرج، لغايه ما ناخدهم. اورتيك جيرج معروفه، الاورطه ما بيقفلش. ستينوزس ليه؟ لان انتوا فاكرين قلت لكم المره اللي فاتت اللي بيقفل الفالف ده الاورطه اهو، البريشر هنا. طب لو عنده اورتيك ستينوزس، حجم الدم اللي خارج هنا قليل ولا كتير؟ يبقى البريشر هنا ايه؟ يبقى يقفل الفالف ايه؟ ضعيف. حجم الدم اللي خارج قليل، يبقى بريشر قليل، يبقى هيقفل ضعيف. كذلك بالميرستينوزس، بس على قد احنا عندنا في البطنه 4 فالفات. في البطنه مايترا جيرج، مايترا ستينوزس، اورتيك جيرج، اورتيك ستينوزس. بالمونري ده اطفال. في مشكله؟ واحد دخل الامتحان وجاب سيره الميرمر بس، تديله كام في المية من الدرجه؟ 50% من الدرجه. لازم يجيب سيره اس 1 او اس 2. خلاص؟ طيب نيجي بقى على الميرمر. لو سمعت ميرمر هنا اللي هو abnormal flow، قد يكون المصدر هنا، المصدر السورس بتاعه هنا، يعني مايترا جيج او مايترا ستينوزس، وقد يكون هنا ومسمع، اورتيك ستينوزس مسمع هنا، في اس دي ومسمع هنا. يعني عاوز اقول يا دكتور، عاوز اقول حضرتك لو سمعت ميرمر في المايترا ما تفرحش وترقص وسامع ميرمر بتاع مايترا اورجن، لا ده ممكن يبقى بروباجيتد للمايترال اريا وجاي من حته ثانيه. فاهمين؟ او ممكن فعلا بيطلع من المايترال. يعني ايه؟ يعني حضرتك لو جيت قلت لك ان حصل زلزال في القاهره، اتهزت القاهره، هذا يعني حاجه من اتنين: لما مصدر الزلزال طالع من القاهره زي زلزال حلوان بتاع سنه 92، خلاص، او يكون الزلزال طالع في حته اسمها مثلا جزيره كريت في البحر المتوسط التابعه لليونان، ومشي في البحر المتوسط وصل القاهره. طب نعرف ازاي؟ نعرف عن طريق، ايوه هايسن، برافو عليكي. في السلاسل حلو الكلام ده، عندنا مقياس ايه؟ ريختر. لقيته في القاهره 4 ريختر، اسكندريه 5 ريختر، في البحر المتوسط 6 ريختر، جزيره كريت 7 ريختر، ايطاليا واليونان 5. يبقى اعلى حته فين؟ جزيره كريت. يبقى دي مصدر الايه؟ الزلزال. طب يا دكتور الكلام ده حلو في الزلازل، لكن عندنا هنا اعرف ازاي؟ قال لك معاك سماعه؟ معايا؟ سريع ولا الدنيا كويسه؟ معاك سماعه يعني ايه يا دكتور؟ يعني انت سمعت مرمر هنا، حضرتك دور لي لو لقيت مرمر على الماكسيمم انتنستي. نشرحها هنا. ده المرمر ده في اي مرمر بسمعه، مش هنا بس. دور لي على الماكسيمم انتنستي. ازاي؟ قال لك امشي بالسماعه على شكل علامه مرسيدس. يعني ايه؟ يعني انا حضرتك سامع مرمر
طب يا دكتور اعمل ايه؟ قال لك امشي 3 اتجاهات مرسيدس. الاتجاه الاولاني toward tricuspid area. الاتجاه الثاني toward البيز اوف ذا هارت. الاتجاه الثالث toward اكزيلا. اكيد مش هنزل عند كرش العيان يعني يا باشا، ما صح ولا لا؟ علامه مرسيدس 3 اتجاهات، هنا وهنا وهنا، ودور لي على اقوى نقطه. اقوى نقطه اوف ذا سيم كاركتر دي مركز الزلزال. اقوى نقطه اوف ذا سيم كاركتر دي مركز الزلزال. يعني ايه بقى يا جماعه؟ حاط سماعه هنا، السماعه في ودنكم دلوقتي كلكم، سامع اقوى نقطه فين؟ يبقى من حقي افرح وارقص واقول للدكتور سامع ميرمر اوف مايترال اورجن. سهله؟ طيب افرض حاط سماعه هنا وسامع كده ايه ده؟ ده الميرمر اللي حضرتك سامعه هنا طلع لي من الاورطه. الهارش ميرمر القصير ده، الايجكشن ده اللي انت سامعه هنا طالع من الاورطه. تخيلوا يا جماعه. اذا اول حاجه لما اسمع ميرمر ادور على مركز الزلزال. بالسماعه بمشي على شكل علامه، واقوى نقطه اوف ذا سيم كاركتر هو ده ايه؟ مركز الميرمر. يوم ما بتدور لي على الماكسيم انتنستي وعرفت فين الماكسيم انتنستي، حضرتك نزل لي سهمين جوه مخك. السهم الاولاني اسمه التايمنج، يعني اذا كان سيستوليك ولا بتعمل له تايمنج بالكاروز او بالراديال، اعرف سيستوليك عند الماكسيم انتنستي عشان الصوت يبقى مسموع واركز. تاني سهم جوه مخي الكاركتر بتاع الميرمر دوت، اذا كان الميرمر سوفت ولا الميرمر هارش، تحس تخين كده، ولا الميرمر رامبلينج اذا لما اوصل الماكسيم انتنسي بخرج كام سهم جوه مخي؟ 2. اول سهم اسمه التايمنج اذا كان سيستوليك ولا، والسهم الثاني اسمه الكاركتر. عارفين لو عملت كده بقى سامع ميرمر واقوى نقطه وسمع فين وسيستوليك، انت عملت الكومنت على الميرمر من غير ما اعرف. اهو ناقص الايه؟ انتنستي جريد 1 ولا 6؟ من 1 ل 6 خلاص. انا لو عملت الشكل ده يا جماعه، ده انا عملت لوحدي من غير ما افكر الكومنت على الميرمر من غير ما ايه؟ ما ادري. هقول تاني وهقول اكزامبل او 2 وخلاص. هقول تاني. عندنا كام مكان بحط سماعه فيهم؟ على قد النهارده 5 اماكن. الاماكن مايترال تراكاسبيد سكند اورتا بالمونري فيرست اورتا. الاماكن دي ثابته ولا متغيره؟ ما عدا المايترال تبقى على، والايبس متغيره ولا ثابته؟ variable according to chamber enlargement. معايا؟ طيب لما احط السماعه على المايترال وتراكاسبيد بكومنت على حاجتين ما لهمش ثالث، على ايه؟ وميرمر ان وجد. يعني لو جبت واحد طبيعي، شوف لي بقول ايه يا جماعه لما اخش اكشف على عيان واحد وعايز اخش عمليات بحط السماعه، بقول نورمال اس 1 اس 2 اند نو ميرمر. ده واحد طبيعي نورمال اس 1 ونو ميرمر. هل ينفع اكومنت على ميرمر بس من غير اس 1؟ ما ينفعش. احنا قلنا ده البني ادم الميت بقول اس 1. بجيب سيره اس 1 ايزر بالخير او بالخير، يعني نورمال، بالشر على قد حصه النهارده. ايه اللي يعليه؟ مايترال سترول. طب امبلاستيك ايه اللي يخليه مافلد؟ مايترال جيرج. فاريبل
اي اف. سكند هارد ساوند، ايه عليه؟ بالمونري هايبرتنشن، ايه يوطيه؟ اورتيك ليجنز، ايزر ستينوز او ريجيرش. طب نيجي للمرمر. لو سمعت مرمر على اي منطقه، هل هذا يعني ان المرمر ده طالع المنطقه ديت؟ لا، ممكن وممكن لا. زلزال ممكن لا. بدور على الماكسيمم انتنسي، بتحرك بالسماعه على شكل علامه، وعند الماكسيمم انتنسي بنزل كام سهم جوه مخي؟ سهم اسمه ايه؟ التايمينج والكاركتر. صح؟ طب ناخد بقى تو اكزامبل كده ونخلص الحصه. اول اكزامبل الميترال ريجيرش. انا عاوز عند اقوى نقطه هيطلعوا مع بعض هنا زي ما البروجكت ماشي، يعني اكيد الهيستوريك بنسمع الهيستوريك برضه. الميترال ريجيرش، ادي القلب عامل كده. ركزوا معايا يا جماعه معلش. الميترال ريجيرش، قولوا لي الميتر بيقفل ولا لا؟ ما بيقفلش. اذا بيطلع اس 1 ولا ضعيف؟ اذا اس 1 از مافلد. طيب مع كل كونتراكشن، مع كل سيستولا، الدم يحصل له ايه؟ يرجع. رجوع الدم من الليفت فنتكل الى الليفت اترم طبيعي ولا غير طبيعي؟ اذا الفلو تربلنت. صح؟ اذا يعمل لي ايه؟ ميرمر. الميرمر ده التايمنج بتاعه ايه؟ سيستوليك بانس، كل فتره سيستول. وسوفت، ده بالعربي ها. اقوى منطقه على الميترال، ورايح اتجاهه فين؟ الليفت اتريم. الليفت اتريم ورا ولا قدام؟ عند الاكزيلا. مش ورا يعني اكزيلا؟ مش فارق معايا. ليفت سايد تشامبرز يعني ورا. على الميترال رايح الايه؟ اكزيلا. انتوا مين خد النظري ميترال ريجيرش في النظري او ذاكره؟ ده النظري. عنوان الدرس اهو فوق والفايندنجز تحت. كلينيكال بيكتشر تحت. لكن في الكلينيكال العكس. عندي كلينيكال بيكتشر هيستوري اكزامينيشن وفي الاخر اوصل للميترال ريجيرش. اذا ايه الفرق بين النظري والعملي؟ عكس بعض. النظري بقول عنوان السايروتوكسكوزيس ان. في الكلينيكال عندي الان. اذا سايروتوكسكوزيس. فاهمين؟ العنوان هيبليجيا لا ده كلينيكال مايتر ريجيرش. كلينيكال عندي فايندكس ديت، اذا ده مايتر ريجيرش. معايا؟ طيب داخل على العيان، ركزوا معايا عشان هعمل غلطات انتشنال يقولوا لي انت غلطت في ايه. حاطط السماعه، اول حاجه عملت كده 2 3 4 5. غلط ولا صح؟ المفروض اعمل ايه؟ ابلبيت الايبكس واحط سماعه. ماشي؟ حطيت السماعه، سامع كلكم السماعه جوه ودنكم. ايه رايك؟ رايي اني سامع، عملت تايمنج سيستوليك ميرمر. غلط ولا صح؟ لازم ايه؟ امشي عند مرسيدس ولازم اكومنت على اس 1. شايفين الغلطات اللي كلكم بتقعوا فيها؟ اذا مش عاوز حد يقع. انا قلت غلطات انتنشن عشان ما تغلطوش فيها، لكن هعمل انا ايه بقى؟ انا داخل امتحن امتحان. اسمع يا ابني. حاضر يا دكتور. كون والديافرام بعد كده سامع هتسمع اس 1؟ لا، اذا اس 1 از ايه؟ مافل. سامع ميرمر، هعمل كده بقى. اقوى نقطه فين؟ اذا سامع يا دكتور ميرمر اوف مايترال اورجن. ماكسيمم انتنسي على الميترال. اعمل له ايه؟ سهمين. التايمنج
ده ايه؟ سيستوليك. والكاركتر دي ايه؟ انا معلي صوت عشان تسمعه بس هو سوفت، هيبقى سوفت. اذا ايه الميرمر اللي عامل مافلنج للاس 1 وعامل بان سيستوليك ميرمر رايح للاكزيلا عشان ليفت اتريوم وسوفت وسيستوليك مايترجيرش؟ سهله؟ سهله؟ طيب هتكلم في 3 دقائق المايتراستينوزس. انا على فكره مش شرح ده، قلنا ده ايه؟ ملخص. ادي القلب عامل كده، الفالف الميتال فالف ما بيفتحش كويس، ضيق، بس بيقفل نتيجه الميترال ليجن والروماتيك فيفر والروماتيك افكشن والفايبروزيس حولنا الورقتين الى طبقين. اذا اس 1 يحصل لها ايه؟ لما يقفل جامد اس 1 عاليه اكسنتويتد. تاني حاجه قولوا لي بالله عليكم، نزول الدم سهل ولا يجد صعوبه؟ ما بيفتحش ضيق. اذا بما انه ستينوتيك اذا هيعمل ميرمر ولا لا؟ هيعمل ايه؟ ميرمر. طب الميرمر ده بيحصل وقت الدياستول ولا السيستول؟ بيحصل وقت الدياستول، هنسميه ميد دياستوليك بريستوليك، يعني دياستوليك او ميد دياستوليك، مش مهم يا جماعه ميد النهارده، ها تتشرح لوحديها. الميرمر از رامبلينج ميرمر. رامبلينج عامل ايه؟ ايوه هقولها لك دلوقتي، احنا مش هقولها لك دلوقتي. and الميرمر از لوكالايزد، ما بيسمعش في حته، على الميترال بس، وكل حاجه ليها اسباب طبعا. مش انتوا خدتوا اطفال؟ عاوز اعرف رامبلينج ليه؟ عايز اعرف لوكالايزد ليه؟ يعني عاوزين تعرفوا دلوقتي؟ اقول لكم دلوقتي لو عايزين تعرفوا دلوقتي. عارفين رامبلينج ده الصوت ده بيتسمع امتى؟ ايوه بس مش كل الناس عارفه الشراعه ديت. عارفين لما تحط ورقه على المروحه قدام المروحه ده الرامبلينج. خلاص اوكي، عارفين الصوت دوت ورقه قدام المروحه، ده الرامبلينج. طب ليه بيحصل في الميتروسينوزس؟ المفروض عرفتوها بقى خلاص. لان الدم وهو نازل وديت لسه على فكره بتتحرك، فلما تتحرك تعمل كده الورقه قدام المروحه شايفين ايه يا جماعه؟ هو ضيق ونزول الدم بيرفرفه رفرفه اذا نتجت الرامبلينج عن ايه؟ رفرفه الفالف الليفلت. فهمتوها يا جماعه؟ وهو نازل الدم طب العيان ما اتعالجش وبقدره قادر تحول من فايبروتيك وجميل كده الى كالسيفايد، بقى مسلح، هيحصل رامبلينج؟ هتختفي الرامبلينج لانه سيبت. رامبلينج ده يا جماعه دي حاجه حلوه، العيان ده الفالف كويس انا ممكن اعمله بالون دايلاتيشن. لكن كالسيفايد لا انت تغير الفالف حضرتك، فالف ريبليسمنت حضرتك. فهمتوا ليه حصل رامبلينج؟ فهمتوا ولا لا؟ فهمت ليه يا دكتور؟ عشان بيحصل ايه؟ الدم هو نازل بيهزلك زي الورقه اللي على المروحه، حاطه ورقه لازقاها على السلك بتاع المروحه ده من بره بالظبط. بس خليكم معايا دلوقتي. فهمتوا رامبلينج ولا لا؟ طب ليه لوكالايزت؟ اتجاه مرور الدم رايح ناحيه الايه؟ الايبكس، وانت على الايبكس. يعني بص يا جماعه، القلب كونيكال ان شيبت، انت حاطط القلب عامل زي القرطاس، انت حاطط السماعه على راس القرطاس والدم جاي لك كده، يبقى جاي ناحيتك.
الفلو جاي ناحيتك، لكن في الميتر ريجيرج كان رايح ناحيه الليفت ايه؟ اترم، فالسمع اللي ورا، لكن هنا الدم جاي ايه؟ ناحيتك، يعني على السماعه، يعني لوكالايزد. ولذلك يا جماعه الامريكان يقولوا ايه بقى؟ يقول لك سمع ميرمر اوفر على الميتر اريا ماكسيمم 900 اريا and propagated to the apex. على فكره بروباجيشن مش لازم اقول اريا بقى، ايه بروباجيت للباك للبيز وذا هارت للاكزيلا. شايفين بيقولوا ايه يا جماعه؟ ما بيقولكش لوكالايزد، هو لوكالايزد، احنا عندنا في الانجليش كله لوكالايزد، لكن في الامريكان يقول لك ايه؟ apex الميترال رامبلينج ميرمر اوفر ماكسيمم انتنسي اوف ذا ميترال اريا and propagated to the apex، يعني لوكالايزد. مش الابكس هي نفسها الابكس الميترال اريا. فهمتوا يا جماعه ولا لا؟ فهمتوا؟ طيب زياده في الفهمان بتاع الميترال ستينوز دي اخر حاجه اقولها النهارده ونشرحها على العيان. ادي اس 1 اس 2، ركزوا معايا يا جماعه. اس 1 اس 2 شايفين كلكم ولا لا؟ هنا السيستول وهنا الايه؟ الدياستول. هنا الدياستول صح؟ الميرمر دياستوليك ولا سيستوليك؟ دياستوليك. ميد دياستوليك حرف الار اهو، رب رب. يقول لك ميد دياستوليك ميرمر وذ بريستوليك اكسنت، يعني بيعلى في اخر الدياستول ينتهي باكسنتويتد اس 1. اذا حرف الب رب رب رب. حرف الب هو الاكسنتويتد اس 1. حرف الب هو ايه يا دكتوره؟ اذا بسمع ايه؟ رب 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 رب. الرا ده الميرمر والباء هي الايه؟ اس 1. ده سماعه، ها؟ ده النظري. العملي هنلاقي الكلام ده اذا مايتوسيس. نرجع العيان، جالي عيان بحط ايديا كده، ايه الابيكس اهي، هسميها بقدره قادر بالسماعه مايترال اريا. سامع ايه؟ رب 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 رب. بكومنت على ايه؟ وميرمر ان وجد. اس 1 ب رب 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 اكسنتويتد ب عاليه اهي، رب رب. ده ميرمر. ايه ده؟ ميرمر. اذا ادور على الايه؟ ماكسيمم انتنستي. ابدا اتحرك على شكل علامه، حطوا السماعه في ودنكم، رب لبب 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 رب رب لبب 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 رب ربب لبب لبب. ايه ده؟ الميرمر از ايه؟ لوكالايزد. اذا اقوى نقطه فين؟ مايترا. نازل كام سهم؟ تايمنج كاركتر. ده ايه؟ رامبلينج. خلاص؟ اوكي؟ والكاركتر ده كاركتر رامبل، والتايمنج ايه؟ بص بقى التايمنج يا جماعه، ركزوا معايا. هتلاقي الميرمر يخلص ثم ايدي تعلى. رب رب، يعني الميرمر يحصل قبل ايديا، قبل البالس الريديال او قبل الكاروتيد. رب رب رب. اذا دايستوليك ولا سيستوليك؟ مش مع بعض. الميرمر الاول، الميرمر ايه؟ الاول. يبقى يا ترى يا هل ترى ايه الميرمر اللي كان معلي الاس 1 وميد دايستوليك ورامبلينج ولوكالايزد اوفر ذا مايترال؟ وممكن طبعا ناقص يا جماعه الجريت والسريل، احنا خدناهم بقى خلاص. ليه دايستوليك؟ لان بيحصل المشكله تواجه القلب فين؟ وقت الدايستول ما بيفتحش، خلاص ما بيفتحش لكن بيقفل، صح؟ فاهمين؟ خلصت. بس اقول حاجه كده، عايز اقول قول مقصور يعني. افرض واحد دبل مايترال، انا ما شرحتش على فكره حاجه لسه، ولا شرحت مايترال ستينوزز ولا شرحت حاجه. اللي يفهم حصه النهارده يحط ايده في جيبه بقى ويروح النهارده يا جماعه ينام، ما تروحوش الكليه، روحوا ناموا. خلاص كده يا جماعه، عملتوا عليكم
اسبوع لقدام لو فهمت ديت. افرض حد عنده دبل مايترال. يعني ايه دبل مايترال؟ ريجيرجيو ستينوزس مع بعض. ازاي يعني ايه يا دكتور؟ يعني واقف لي كده ولا بيفتح يعني ستنوتك ولا بيقفل يعني انكومبتنت. اذا ايه دبل مايترال يا دكتوره؟ ولا بيفتح على الاخر ولا بيقفل على الاخر، ولا بيفتح يعني ستينوتك ولا بيقفل يعني ريجيرج. طيب يعني يا دكتور هسمع تو ميرمرز؟ ممكن بس قلما. ممكن بس ايه؟ قلما. انا عاوز يا جماعه ربط، خلي بالك فيها تربيطات كتيره بقى، ده علاقات كبيره. امال ايه بقى طالما؟ طالما هاخد كاركتر من الميترال ستينوزس وكاركتر من الميترال جيج which is بان سيستوليك ميرمر. الميترال ستينوزس الميرمر بتاعه يا جماعه صعب انه كتير كتير جدا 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 ما بتسمعش. لان عاده لما يوصل لمرحله الدبل ميترال بيبقى يبقى ده لونج ستاندنج، يعني بيفقد الايه؟ الحركه بتاعته، فيفقد الرامبلنج فالميرمر يختفي. اذا يوم ما الميرمر او الميترال يبقى دبل، تعرف انه لونج ستاندنج، تعرف ان الفالف ما بقاش ليفلت، ما بقاش طبق، بقى عباره عن طوب حجر ما بيتحركش، ففقط اللي هيتسمع الميترال ريجيرج ويختفي الميرمر اوف ميترال ستينوزس. طب اعرف ازاي انه دبل يا دكتور؟ هسمع اس 1 اللي هي المندوب او السفير عن الميترال ستينوزس. طب حصل ازاي الاس 1 يا دكتور؟ ما هو واقف يا دكتور متصلب. ساعات الفالف كده، بصوا يا جماعه يعمل كده، بصوا. فالحته دي يا جماعه ايه؟ فاهمين قصدي؟ يعني اس 1 ظهرت ليه؟ ما هو الدكتور كالسيفايد، لا حته بس تلحم. ولذلك يا جماعه هسمع ايه؟ فاكرين الميتر جيج كان بيتسمع كلمه ايه؟ فو، صح؟ عارفين الدبل مايتر هتسمع ايه؟ دوف دوف دوف. القول المقصور عاوز اقوله ايه؟ لو سمع اس 1 في حاله مايترال ريجيرج عنده دبل مايترال. اكتبوا المعلومه دي يا جماعه. بس انا كده خلصت. لو سمع اس 1، هو المفروض اس 1 اخباره ايه في الميترال ريجيرج؟ مافلت. المفروض اس 1 مافلت. لو سمع اس 1 في حاله مايترال ريجيرج يبقى عنده دبل مايترال. وما اكثر هذه الحالات في الامتحان، كل حالات الامتحان دبل مايترال. التو ميرمر قليل جدا يتسمع التو ميرمر، اللي هو ده قليل جدا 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 جدا. لكن يوم العام يوصل دبل مايترال يبقى ده لونج ستاندنج، يبقى الفالف، يبقى الليفت مش هتتحرك. فقدنا حاجه مهمه اسمها الرامبلنج ميرمر. اذا ايه القول المقصور؟ ايه الفرق بين فو ودوف؟ فو ودوف ايه الفرق؟ دبل مايترال ومايترال جيرج. ايه القول المقصور؟ لو سمع اس 1 في حاله مايترال جيرج يبقى ايه؟ دبل مايترال. كان نفسي اقول اكتر من كده. فهمتوا حاجه؟ فهمتوا؟ طيب انا خلصت الحمد لله الحصه. ميعادنا ان شاء الله يوم الاثنين الجاي ان شاء الله تفاصيل اكتر ان شاء الله. زي ما قلت لكم انا مش هجيب حالات العيانين غير لما اشرح على السبوره كل الكلينيكال كارديولوجي، واشرح كمان الهيستوري كويس جدا، وكمان اشرح الجنرال اكزامينيشن الريليتد تو كارديولوجي اللي هو البالس والنيك فين والسينوز والكلابنج.